لو عرفت إن فاضل لك كام ساعة وتموت هتعمل إيه؟ انت لو فكرت في اكتر حاجة الانسان ممكن يكون بيخاف منها، ممكن تفتكر ان هي الظلام، الوحدة، الألم او المجهول، ولكن الحقيقة ان كل دول بيتجمعوا في حاجة واحدة بس وهي الموت. المشكلة ان احنا عارفين انه جاي يمكن بعد 50 سنة ويمكن بعد 5 دقايق، بس في النهاية هيجي، وعشان كده كل حضارة في التاريخ حاولت تتخيل شكله. يعني مثلا المصريين القدماء رسموه، والاغريق حطوه اله، وفي ثقافات تانية كان شبح، وفي افلام كتير جسدت شخصية الموت. لكن في رأيي مفيش فيلم في تاريخ السينما قدر ان هو يجسد الموت بالشكل المرعب والهادي ده، غير فيلم سويدي نزل سنة 1957 اسمه ذا سيفن سيل، او الختم السابع. لاول ما تشوف شخصية الموت في الفيلم ده هتلاقي وش ابيض شاحب، عينين ثابتين، ورداء اسود طويل. مش هيصرخ، مش هيهدد، مش هيجري وراه، هيقف قدامك بكل هدوء كانه بيقول لك انا مش مستعجل، انت كده كده في الاخر جاي لي. وده اللي خلى الشخصيه في قمه الرعب، لان الحقيقه الموت عمره ما كان بيجري ورا حد، بالعكس ده هو كان بيستنى. والمفارقه هنا ان ده ما كانش فيلم رعب ولا فيلم انيميشن ولا حتى دراما، هو فيلم بيسالك سؤال واحد: لو عرفت ان فاضل لك كام ساعه وتموت هتعمل ايه؟ وعلشان نفهم الفيلم محتاجين نرجع 700 سنه لورا كده، حوالي سنه 1349. وقتها اوروبا كانت عايشه أسوأ أيام حياتها. الحروب الصليبية كانت لسه ما خلصتش، والمجاعة منتشرة جدا بينهم، والطاعون الأسود كان شغال فتك في أرواح كل مدينة. اللي هو ايامها كان في بعض المناطق في مدن كامله بتصحى تلاقي نص سكانها ماتوا، لدرجه ان المؤرخين كانوا بيقولوا ان الطاعون الاسود قتل حوالي تلت سكان اوروبا، يعني من كل 3 تعرفهم كان في حد مات. وفي الزمن ده الامل نفسه كان مرض نادر. وسط الخراب ده كله بيرجع فارس سويدي اسمه انطونيوس بلوك، راجل قضى سنين طويله بيحارب في الاراضي المقدسه. كان فاكر ان هو رايح يحارب باسم الرب، لكن كل اللي شافه كان دم وموت وخيانه، ورجع بلده وهو مش فاهم اي حاجه. هل اللي عمله ده كان صح؟ هل الرب موجود فعلا؟ ولو موجود ليه سايب كل ده يحصل؟ اسئله فضلت تاكل في دماغه لحد لما رجع. وهنا بنلاقي ان انطونيوس واقف على شط البحر هادي والسما صافيه، وفجاه يلاقي راجل لابس اسود واقف قدامه. فانطونيوس يساله انت مين؟ يرد بمنتهى البساطه انا الموت. وهنا نلاقي ان هو بيتكلم بهدوء، ما بيصرخش، ما بيهددش، ما بيعملش اي حاجه، هو مجرد شخص يؤدي شغله. ونلاقي ان الموت بيقول لانطونيوس انا كنت ماشي جنبك من زمان ودلوقتي جه وقت الرحيل. وهنا اعتقد ان اي حد مكان انطونيوس هيستسلم، لكن هو يعمل حاجه غريبه جدا ويقول له استنى. فالموت يبتسم له ابتسامه صغيره ويقول له الغريب ان كل الناس اول ما بتشوفني بتقول نفس الكلمه استنى. ويقول له هل انت مستعد للموت؟ انطونيوس يرد عليه ويقول له لحمي وجسدي مرعوبين ولكن روحي مش خايفه. ويكون الموت على وشك ان هو ياخد روح انطونيوس، ولكن انطونيوس يقول له المره الثانيه استنى. فيرد عليه الموت لا انا مش هقبل باي تاجيلات. فيرد عليه انطونيوس ويقول له هل انت بتعرف تلعب شطرنج؟ فالموت يرد عليه ويقول له وبعتبر نفسي كمان لاعب محترف. فانطونيوس يرد عليه ويقول له لو كسبتك هتسيبني اعيش. فالموت يبص له ويوافق. وهنا بيبدا اهم مشهد في الفيلم كله، انطونيوس يمسك القطعه البيضاء والموت يمسك القطعه السوداء، وده مش اختيار عشوائي. الابيض هو الامل، النور، الحياه، اما الاسود فهو النهايه والعدم والموت. ومن هنا الفيلم بيقول لك انك مش بتتفرج على 2 بس بيلعبوا شطرنج، ولكن انت بتتفرج على انسان وهو بيحاول يكسب وقته. كل نقله هي يوم زياده في عمره، كل حركه هي فرصه جديده انه يلاقي اجابه لسؤال واحد: انا عشت ليه؟ وده الفرق بين انطونيوس وبين اغلب البشر، هو مش انه خايف يموت، هو خايف يموت قبل ما يفهم المعنى من حياته. ويكمل انطونيوس رحلته مع مساعده، وشخصيه المساعد دي من اذكى شخصيات الفيلم، من انه عكس الفارس تماما. الفارس بيفكر في الفلسفه، المعنى، الايمان، اما المساعد بيفكر بمنطق بسيط جدا، ان احنا كده كده هنموت يبقى نستمتع بالوقت اللي فاضل. وهنا الفيلم بيحطك قدام مدرستين في الحياه، مدرسه الناس اللي بتقضي عمرها تدور على اجابه، وناس قررت ان هي تعيش وخلاص. واثناء الطريق بيقابلوا راجل قاعد على جنب، المساعد يقرب منه ويساله عن الطريق، لكن الراجل ما يردش، فيقرب منه اكتر ويكتشف انه ميت من الطاعون. فانطونيوس يساله بعدها قال لك الطريق؟ فيرد عليه المساعد بابتسامه سوداء ويقول له كان فصيح جدا بس اختار الصمت. الكوميديا السوداء اللي موجوده هنا بتوصف لك العالم كله. الموت بقى منتشر لدرجه ان رؤيه الجثث في الطرقات بقت حاجه عاديه جدا. بعد ما انطونيوس يكمل رحلته بيوصل هو ومساعده لكنيسه قديمه. وفي العصور الوسطى الكنيسه ما كانتش مجرد مكان للصلاه، دي كانت المحكمه وكانت المستشفى وفي نفس الوقت كانت مدرسه، والمكان الوحيد اللي الناس كانت فاكره ساعتها ان هي هتلاقي فيه اجابه. لكن الفيلم من اول لحظه بيوريك ان حتى الكنيسه نفسها الموت حاضر وموجود فيها. وقبل ما يدخلوا الكنيسه المساعد بيلاحظ راجل واقف على سقاله وماسك فرشه وبيرسم شخصيه الموت. المساعد بيبص له باستغراب ويقول له انت ليه بترسم كل الرعب ده؟ الرسام يرد بمنتهى البرود عشان الناس تفتكر ان هي هتموت. المساعد يضحك ويقول له يعني بدل ما تفرحهم بتخوفهم؟ الرسام يرد بجمله تعتبر ملخص للعصر كله: وليه افرحهم؟ ليه ما خوفهمش زي ما بيخافوا من الطاعون اللي بيخليهم يصرخوا من الالم وينتهي بيهم الحال بالموت. وهنا الفيلم بيوضح قد ايه الناس كانت متعايشه مع الموت، متعايشه مع فكره ان في موت اساسا، لدرجه ان الموت بقى جزء من حياتهم اليوميه، لدرجه ان هم بقى بيرسموه على الكنائس مثلا. انطونيوس يخش غرفه
الاعتراف ويبص للشباك ويبدأ يتكلم مش عن ذنوبه لكن عن خوفه، ويقول أنا حاسس إن حياتي بقت فاضية كأني ببص في مراية والمراية دي ما فيهاش غير العدم. ودي واحدة من أعمق جمل للفيلم، لأن أنطونيوس مش بيعاني من الخوف ولكن بيعاني من الفراغ اللي بيخلي بعد ما الإنسان يقضي عمره كله بيجري يقف ويسأل نفسه أنا كنت بجري ليه؟ أنطونيوس يكمل كلامه ويقول أنا مش خايف من الموت، أنا خايف بس أموت قبل ما أعرف الحقيقة. ودي النقطة اللي الناس كتير بتفهمها غلط. أنطونيوس مش بيحاول يكسب الشطرنج عشان يعيش 50 سنة كمان، بالعكس هو عايز يكسب كام يوم يلاقي فيهم إجابة هل ربنا موجود ولا لأ، يعني قمة الكفر بس مالناش دعوة، ويعرف برضه كل الألم ده كان ليه، وهل إحنا مجرد بشر وهنموت وخلاص. وهنا الفيلم بيسيبك أنت اللي تجاوب ومش بيجاوب مكانك، والراجل اللي بيسمع اعترافه يسأله بوضوح واضح انك لسه عندك امل. فانطونيوس يرد عليه ويقول له انا بلعب شطرنج مع الموت ولحد دلوقتي لسه ما خسرتش. الراجل يساله طب ايه اكتر قطعه انت بتحب تلعب بيها؟ انطونيوس يبتسم ويبدا يحكي بكل سذاجه حرفيا انا مجهز حركه هستخدم الفيل والحصان عشان اكسر دفاعاته. وهنا مثلا مين يا ترى اللي كان بيسمع الاعترافات دي؟ مين يا ترى؟ مين مثلا؟ الموت بنفسه هو اللي كان بيسمعها. يا انت موت خبيث على فكره خلي بالك. وهنا الموت بيرد عليه ويقول له معلومه قيمه هاخد بالي منها. وانطونيوس هنا بص يعني بينهار من الصدمه ويقول له انت خدعتني. والموت يرد عليه انا ما سالتكش غير سؤال وانت اللي جاوبت. وهنا الفيلم بيوضح اوقات كتير ان العدو الحقيقي مش الشر، العدو الحقيقي للانسان هو لسانه. فكر كده في كام مره قلت حاجه غلط للشخص الغلط، كام مره وثقت في حد وما طلعش يستحق الثقه دي. وزي ما انت اكيد وقعت قبل كده، انطونيوس وقع ولكن مش عشان الموت اذكى منه ولا حاجه، لكن لانه كشف كل اوراقه بنفسه. وبعدها الموت يختفي وانطونيوس يقف لوحده وعارف ان هو خسر ميزه مهمه جدا في الماتش. لكن الأهم إن هو بدأ يفهم شخصية خصمه. الموت عمره ما كذب لكن كمان عمره ما قال الحقيقة كاملة. وفجأة بنسمع صوت أجراس وأناشيد وصريخ والكل يبص الناحية التانية يشوف مناظر تخض حرفيا. مئات الناس ماشيين في صفوف لابسين هدوم سودا، كل واحد فيهم ماسك صوت وبيجلد نفسه والدم بينزل على ظهورهم والناس بتصرخ والرهبان بتهتف. يعني ما بيفكركش ده بناس كده؟ تحس إن المشهد كله مبالغ فيه، لكن الصدمة إن الموضوع ده حصل بجد. الجماعة دول اسمهم التائبون. وقت انتشار الطاعون كانت ناس كتير فاكرة إن الوباء ده عقاب، فعلشان يشيلوا العقاب ده عن نفسهم كانوا بيلفوا في المدن ويجلدوا نفسهم بالصوت لحد لما الدم ينزل منهم. والفيلم هنا بيوريك ان الخوف لما بيسيطر على الانسان بيخليه يعمل حاجات غبيه وغريبه حتى لو كانت ضد نفسه. وفي نفس الوقت اللي اوروبا كانت بتحارب فيه الطاعون بالسحر، كان فيه الحضاره الاسلاميه اللي كانت في قمه ازدهارها، اللي كانت مليانه اطباء وعلماء ومفكرين. وده الفرق بين مجتمع بيحارب المرض بالعلم وبيحارب الجهل، ومجتمع مستسلم للمرض والجهل. ولحد هنا في الفيلم تقريبا الفيلم ما عملش اي حدث كبير، ما فيهوش ولا مطاردات، ما فيهوش معارك، ما فيهوش اكشن، ومع ذلك انت مش قادر تبعد عينك، لان الفيلم مش بيحارب وحش، الفيلم بيحارب فكره. والفكره دي ان كل واحد فينا سواء اعترف ولا لا عنده مباراه شطرنج شغاله، وكل يوم بيعدي هي نقله جديده. بس السؤال الحقيقي انت فعلا النقلات دي بتستغلها صح ولا بتضيعها من ايدك؟ وبعدها نخش على اهم شخصيتين في الفيلم، يوسف ومايا. ومن اول نظره ليهم تحس ان هما مش شبه حد، مش شبه اي حد قابلته قبل كده، لا لابسين هدوم فرسان ولا بيتكلموا عن الفلسفه ولا بيدوروا على اجابات، دول مجرد عيله بسيطه بتحاول تعيش. وده اللي بيخليهم من اهم شخصيات الفيلم كلها. تعال نفهم شخصيه يوسف بسرعه كده. يوسف ممثل مسرحي بسيط، مش غني ولا مشهور، وحتى الناس اصلا مش بتحترمه، لكن عنده حاجه مش عند حد في الفيلم كله، انه لسه قادر يشوف الجمال. في بدايه الفيلم يوسف بيقول انه شاف السيده مريم وهي بتلعب مع طفلها، الناس كلها فكرته بيتهيأله، لكن الفيلم بعدين هيكشف ان يوسف فعلا عنده قدره يشوف حاجات غير باقي البشر. ودي مش قدره خارقه، دي براءه. الانسان الوحيد اللي قلبه لسه نضيف وسط القرف ده كله في اوروبا، وهو الوحيد اللي قادر يشوف الحقيقه كامله. ونيجي لمايا. مايا هي المعنى الحقيقي للحياه، فهي واحده من اجمل الشخصيات اللي اتكتبت في السينما، لانها ببساطه مش معقده، كل حلمها ان هي تربي ابنها وتاكل وتشرب وتضحك مع جوزها وبس. مفيش اسئله وجوديه، مفيش فلسفه، مفيش صراع مع الكون. ولما تشوفها اكيد هتسال نفسك سؤال، هي بسيطه كده ولا احنا اللي عقدنا الحياه على نفسنا؟ ولو جينا قارنا مثلا بين مايا وانطونيوس، انطونيوس هنلاقيه لف في العالم وحارب وشاف الموت ورجع تاني. اما مايا ولا خرجت من بلدها ولا لفت العالم لكن لقت معنى الحياه. يبقى مين فيهم الحكيم، اللي شاف الدنيا كلها ولا اللي عرف يعيش يومه؟ ودي اول مره الفيلم يلمح ان يمكن انطونيوس اصلا مش محتاج اجابه علشان يوصل للسعاده ومعنى الحياه. وهنا بنلاقي ان انطونيوس يروح يقعد مع مايا ويتكلموا شويه، وهي بتقول ان هي عايزه تربي ابنها علشان يصبح فارس. بعد كده يجي يوسف جوز مايا ونلاقي ان هو اتعجن ضربه من الجنود. ولو حبيت تعرف ليه، لان اوروبا في العصور الوسطى كانت بتتعامل مع الممثلين ان هم ناس درجه تانية، وكانوا شايفين ان التمثيل كان خطيئه، وعلشان كده المجتمع كان بيجرمه وبيحتكرهم. والكلام ده كله فضل مستمر لقرون لحد لما جه ناس زي ويليام شكسبير غيرت نظره المجتمع والعالم كله للفن. بعدها يوسف يكلم انطونيوس ويقول له ان هو ومراته مايا رايحين لمدينه اسمها السينور، وانطونيوس يسكت شويه ويقول له ما تروحش. يوسف بيستغرب، انطونيوس يكمل ويقول
يقول له ان الطريق بتاع المدينه دي كله طاعون، وينصحه ان هو يروح لطريق تاني امن عن طريق الغابه. وفي اللحظه دي انطونيوس يعمل حاجه مفيده من اول الفيلم، بدل ما يفكر في نفسه لا هو بيفكر في حد غيره، ودي بدايه تغير شخصيته. وانطونيوس يبدا يحكي ليهم ويقول لهم ان هو كان متجوز وان مراته مفعمه بالحياه وكان بيكتب فيها شعر في نفس الوقت، ويقول لهم ان اكتر حاجه ندمان عليها ان هو سابها سنين طويله وراح يحارب في الحرب اللي هو اصلا مش متاكد ان هي كانت تستاهل ولا لا. ولحد اللحظه دي انت غالبا نسيت ان في مباراه شطرنج بتتلعب على حياه انطونيوس اصلا. وهنا المخرج قصد يعمل كده عشان يخليك تنشغل بالشخصيات والاسئله والحياه نفسها. وبعدين في لحظه هدوء واثناء ما انطونيوس ماشي لوحده بعيد عن الباقي يسمع صوت مألوف ليه جدا وبيقول له دوري، ويقف قدامه الموت بنفسه كانه اصلا عمره ما مشي، بنفس الهدوم بنفس الهدوء بنفس كل حاجه. والحقيقه ان دي واحده من اهم الافكار اللي الفيلم بيحاول يطرحها، ان انت ممكن تنسى الموت ولكن الموت عمره ما هينساك. ويبدا يكملوا جيم الشطرنج. وكان انطونيوس متقدم، ولو بصينا هنلاقي العائله قاعده بتتفرج عليهم بس ما بتشوفش الموت، ولكن انطونيوس كانه بالنسبه لهم قاعد بيلعب شطرنج مع نفسه. ومن وجهه نظري ان اللقطه دي اقرب حاجه للحقيقه والواقع اللي احنا عايشينه، ان كل واحد فينا بيعيش حياته وبيتصرف كأن عنده وقت، لكن الحقيقه في خصم قاعد قدامك طول الوقت بس انت مش شايفه. بعد كده المجموعه تكمل طريقها، وفي السكه في ممثل من الممثلين بيطلع على شجره، وبنلاقي ان الموت ماسك المنشار وقاعد بيقطع الشجره دي. فالمهرج يساله انت مين، فيرد عليه يقول له انا الموت. فالمهرج يروح قايل له لا لسه انا في ادوار كتير عايز اعملها. فالموت يقول له كلها اتلغت، وده المشهد الاخير. فالمهرج يرد عليه ويقول له طب العقد، يقول له العقد خلاص تم فسخه. وهنا المشهد ده بيتكلم عننا، بيتكلم عن كل واحد فينا حرفيا. كل واحد فينا عنده قائمه بعد الامتحانات، بعد الشغل، بعد الجواز، بعد ما جمع فلوس، بعد السنه الجايه، بعد الترقيه، بنفضل نأجل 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 كأن معانا عقد غير مكتوب وكأن مفيش موت مستنينا. لكن الحقيقة إن أول ما الموت يوصل كل المواعيد دي بتتلغي، كل الخطط، كل الأحلام، كل المشاريع، كل كلمة بعدين بتختفي. والمشهد ده أنا شايفه واقعي بشكل مرعب. وبعدها المجموعة تكمل طريقها وفجأة يلاقوا تجمع كبير وناس بتصرخ وجنود واقفين، وفي النص في بنت صغيرة مربوطة بسلاسل وشكلها مرعوب. أنطونيوس بيسأل هي عملت إيه، والرد كان إنها ساحرة. وفي العصور الوسطى الكلمة دي لوحدها كانت كفيلة إنها تحكم على إنسان بالموت من غير دليل، من غير محاكمة، من غير أي حاجة، زي ما حصل مع البنت دي مثلا. فأنطونيوس يروح ويقرب منها ويبص في عينها ويسألها سؤال غريب جدا، أنت شفتي الشيطان؟ فالبنت ترد عليه وهي فاقدة عقلها تماما وتقول له هو كان معايا في كل مكان. ناس كتيرة فاكرة إن هي كانت فعلا ساحرة، لكن الحقيقة واضح جدا إن هي كانت ضحية للخوف والتعذيب والهستيريا الجماعيه اللي حصلت عليها. خلوا بنت صغيره تصدق اي حاجه. بعدها انطونيوس يقول لها لو انت فعلا شفتي الشيطان قولي له ان انا عايز اساله عن الرب. الجمله دي هي قلب الفيلم كله. انطونيوس بقى مستعد ان هو يسال الشيطان نفسه عن وجود الرب، لانه خلاص وصل لمرحله الياس خلت اي اجابه هي افضل من الصمت بالنسبه له. طبعا كل ده كلام كفري ملناش دعوه بيه، بس انا من حل الفيلم يعني. انطونيوس يروح يدور على الراهب المسؤول عن الموضوع ده كله ويمشي ناحيته، لكن قبل ما يقرب يحس ان المنظر ده مألوف ليه. الراهب يلف وشه ويطلع ان هو الموت للمره الثالثه. كأن الفيلم بيقولك انك كل ما تدور على اجابه هتلاقي ان الموت مستنيك. واللي بنلاقي هنا ان الناس بتجهز الحطب ويولعوا النار علشان البنت تتحرق وتفحم، لكن فجأة بنلاقي ان البنت بتموت موتة طبيعية جدا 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 قبل ما حتى النار تلمسها. وهنا الفيلم حابب يوصل لك ان كل الناس دي اللي كانت عمالة تتآمر على البنت ومفكرينها ساحرة وعايزين يموتوها ويولعوا فيها، ان طريقة موت البنت دي مش في ايديهم اساسا، ولا واحد فيهم يملك قرار الموت. بعدها يكملوا الرحلة ويوصلوا حتة ويبدأوا يخيموا فيها، ومرة تانية يظهر الموت لأنطونيوس علشان يكملوا الماتش ويتحدد مين الفائز. وأثناء ما هم بيكملوا الجيم يوسف بيشوف الموت بيلعب الشطرنج مع أنطونيوس، فيروح يجري ويصحي مايا ويقول لها احنا لازم نمشي حالا. مايا في الأول كانت فاكراه بيتخيل، لكن يوسف المرة دي كان متأكد، ودي أول مرة في الفيلم حد غير أنطونيوس يشوف الموت بوضوح كده. وأنا كلامي هنا إن حد يشوف الموت وهو مش على قائمة اللي هيموتوا. وهنا في رأيين، الرأي الأول إن يوسف شاف الموت علشان هو من أنقى الشخصيات اللي ظهرت في الفيلم، والرأي التاني بيقول إن هو فنان، والفنانين بطبعهم بيشوفوا اللي غيرهم مش بيشوفوه. وبنلاقي فعلا إن يوسف وماريا بيجروا وياخدوا ابنهم معاهم ويركبوا العربية ويهربوا وسط عاصفة عنيفة، وفي نفس الوقت أنطونيوس يبص للموت ويبص ناحية الطريق اللي هربت منه العيلة فجأة، وبيكون فاضل لعبة واحدة بس وأنطونيوس يخسر. ولكنهم بيقرروا فجأة ان هم يوقفوا لعب، والموت يقول له هنكمل لما اجيلك المرة الجاية. وهنا زي ما قلنا ان أنطونيوس مش بيلعب على روحه بس، بيلعب على روحه وعلى روح كل الناس اللي معاه. ولكن بما ان يوسف ومايا مشوا فهو بقى بيلعب على روحه وعلى ارواح الناس اللي معاه ما عدا يوسف ومايا لانهم مشيوا من المجموعة. وأنطونيوس يرجع قلعته بعد غياب سنين ويفتح الباب وتستقبله زوجته هو وكل اللي معاه، وبيقعدوا يتجمعوا حوالين سفرة
ويبدأوا ياكلوا ويتكلموا، وفجأة الباب بيخبط ومساعد أنطونيوس يفتح الباب بس ما بيلاقيش حد. يرجع يقول لهم ما لقيتش حد ويقفل الباب تاني، لكن بعد ثواني بنشوفهم كلهم بيبرقوا بيتخضوا بيخافوا، واللي بيطلع في الاخر ان الموت ظهر لهم. ولاول مره في الفيلم ان كل المجموعه تشوف الموت. كان في الاول انطونيوس بس اللي شايفه، بعدها يوسف شافه وهرب هو ومراته وابنه، بعد كده كل اللي قاعدين شافوه، ونلاقي ان انطونيوس قاعد ورا بيصلي ويدعي، وهم كل واحد فيهم بيعرف نفسه للموت، وكل واحد يقول له ان هو كان في حاجات كتير عايز يعملها بس للاسف ما بقاش في وقت خلاص. ولكن على الناحيه التانيه بنشوف ان يوسف ومايا وابنهم قاعدين عايشين حياه سعيده وانهم نجوا من الموت. ويبص على تل يلاقي ان الموت ماشي قدام ووراه انطونيوس وزوجته ومساعده وباقي المجموعه كلهم ماسكين في ايد بعض وبيتحركوا في صف واحد كانهم بيرقصوا. والمشهد ده اسمه رقصه الموت. ورقصه الموت ده كان رمز مشهور جدا في اوروبا في العصور الوسطى، كان الرسامين بيرسموه بعد الطاعون عشان يقولوا للناس ان الموت عمره ما بيفرق لا بين ملك ولا فقير ولا قائد جيش ولا طفل، كلنا هنرقص نفس الرقصة في يوم من الأيام. وده السبب إن المشهد ده بقى واحد من أشهر المشاهد في السينما كلها. وبيخلص الفيلم على كده. هل أنطونيوس فعلا خسر؟ لو بصينا للموضوع كشطرنج اتعمل له كش مات، لكن لو بصيت للرحلة دي كلها هتكتشف إنه كسب، لأن بدأ الفيلم بيدور على معنى الحياة، وأنهى الفيلم وهو بيعمل أول عمل ليه خير، إنه أنقذ أسرة كاملة من غير ما ينتظر منهم مقابل. وفي نفس الوقت إن المعنى ما كانش موجود في الكتب ولا في الكنيسة ولا في الحروب، كان موجود في الرحمة. ذا سيفن سيل مش فيلم بيتكلم عن الموت إطلاقا، هو بس بيذكرك بالموت، ولكنه بيتكلم أكتر عن الحياة وبيفكرك إن الوقت محدود، ولو كنت هتعيش للأبد ما كنتش هتقدر قيمة دقيقة واحدة من حياتك. والأغرب بقى إن الفيلم اتصور سنة 1957، يعني من حوالي 70 سنة، وكل الناس اللي ظهروا فيه كلهم ماتوا، حتى الممثل اللي لعب دور الموت نفسه بيجنت إيكورت كان أول واحد تقريبا من الكاست كله يموت بعد إصابته بسرطان الرئة بسبب إنه كان مدخن شره. وكأن الفيلم خرج من الشاشة وبقى حقيقة فعلا. وبعد ما الفيديو يخلص أنت مش هتفتكر أي حاجة، مش هتفتكر الحوار، مش هتفتكر الشخصيات، لكن أكيد هتفتكر الراجل اللي كان لابس أسود، اللي كان ماشي بهدوء وعمره ما جري ورا حد، لأنه عارف إن إحنا كده كده كلنا في النهاية رايحين له. وبس لحد لما يجي اليوم ده لسه عندنا نقلة، لسه عندنا فرصة، لسه عندنا ناس بنحبها، لسه عندنا أحلام نحققها وكلمات لازم تتقال. فبلاش تأجل، لأن أكبر كذبة الإنسان بيقولها هي لسه في وقت. في النهاية ما تنساش تعمل لايك وتكتب لي كومنت وتشترك وكل الحاجات الجميلة دي، وتتابعنا على الانستجرام. وبس كده، سلام. خوارزميات يوتيوب بتقولك الفيديوهات دي هتعجبك.